عسلامة ومرحبا بكم الناس اللي تتبعوا فينا واللي fidèles ل l'agence Leaders Immobilier وتحبوا les opportunités. اليوم جبنا لكم résidence مزيانه برشا موجودة في رواد plage، déjà على البحر كيما قاعدين تشوفوا ال vue رايع. ال résidence اليوم نتاعنا spéciale برشا نلقاوها، donc à part اللي هي bien gardée et sécurisée، نلقاو هكا genre كيما les hôtels، réception تحفونا لوطا، donc تنجم هكا تقعد فيها، نعرفش، pour boire du café، باش تتفرج هكا في ال vue تحفونا هذه لبرا. donc concept تحفونا برشا ما نلقاوش في les résidences الكل. وال résidence نتاعنا نلقاو فيها des S+1، S+2 et des S+3. Donc standing نتاعنا نلقاوها زاده ياسر مزيان، كله de l'importation، حاجة تحفونا برشا، وتوا باش نشوفوهم مع بعضنا. نوصلوا مع بعضنا لل deuxième étage وين باش نلقاو un S+3 مزيان برشا، كل شيء فيه haut standing، حاجة باش تيخوا عليها برشا. تبعوني. اول ما ندخلوا كيما قاعدين تشوفوا نلقاو salon spacieuse بالكدا بالكدا، واو محليها ال vue من غاديكا. شوفوا معايا ال vue بالحق على البحر dégagée، حاجة مزيانه برشا، baie vitrée كبيرة خلت الصاله نتاعنا ضاويه بالكدا بالكدا. عندنا زاده في الصاله نلقاو plusieurs éléments décoratifs، la combinaison des couleurs مزيانه برشا في ال beige وال gris. ال carrelage نلقاوها gris dans la masse، couleur grise. عندنا staff نتاعنا décoré par des spots et cache-lumière، وعندنا l'élément هذيا تحفونا pour décoration، حاجة spéciale بالحق محلاها على الاخر. زيد نلقاو ال coin هذيا bon comme séparation، حاجة هكا تفكرنا بال style ما نعرفش هكا نتاع l'Europe وكل، وين عندنا donc des porte-livres، عندنا هكا des étages pour la décoration، نجمو نحطو كيما تشوفوا des plantes، حاجات هكاكا بالحق محلاها على الاخر. زيد نلقاو الصالون تاعنا واسعة بالكدا، فيها coin pour donc نجمو نعملوه salle à manger، نستغلوه salle à manger. معاه زاده مع هذا الكل عندنا chauffage central installé، كيف كيف ال climatisé. من هوني porte donc تعدي directement لل terrasse اللي يحل على ال partie nuit. شوفوا معايا، donc حاجة تحفونا برشا بالحق، كل شيء standing ياسر مزيان، كل شيء de l'importation، حاجة ترد الروح بالحق محلاها. كملنا شفنا الصالون المزينه اللي كنا مع بعضنا نشوفوا فيها، donc توا باش نتعداو لل salle d'eau pour invités، ومعاهم cuisine bien équipée، فيها donc اللي نستحقوه الكل، vraiment معناها خموا في كل شيء، ال hotte، ال plaque à feu، lave-vaisselle، عندنا من غاديكا micro-ondes، four، كلهم marque haut de gamme و de l'importation. وعندنا زاده هوني réfrigérateur و congélateur séparé، donc حاجة مزيانه برشا كيما قاعدين تشوفوا. الكوجينه نتاعنا donc spéciale على الاخر، نلقاو ال climatiseur نتاعنا فيها installé، هكا كان سخنتو طيب ولا حاجه. وعندنا زاده كيف كيف chauffage central و porte-fenêtre صغرونا تحل على سيشوار، هكا باش منها l'aération مع ال fenêtre هذيا، ومنها باش نلقاو وين نحطوا الدبش نتاعنا والصابون نتاعنا، نغسلوا صابون et tout. نبداو ال partie nuit نتاعنا ب un hall هكا كيما قاعدين تشوفوا، donc communicant بين deux chambres à coucher و suite parentale وال salle de bain communicante اللي ورايا قاعدين تشوفوا فيها. donc ال salle de bain نتاعنا نلقاوها spacieuse، عندنا peinture مزيانه في ال mur هذيك وين ال baignoire، عندنا زاده ال sanitaire نتاعنا نلقاوه encastré وكله donc de haute gamme. عندنا un vasque blanc، élément donc en bois وين نحطوا الحاجات اللي نستحقوهم، و miroir كبيرة تحفونا برشا. staff نتاعنا فيه des spots، حاجة مزيانه برشا. توا باش نتعداو لل suite parentale. donc ال suite نتاعنا نلقاوها بالحق مشرها، اغزروا ال vue معايا من هوني، ال baie vitrée هذيا aluminium blanc، stores électriques، donc بالحق حاجة مزيانه برشا. طول هكا تصور تشق من النوم تغزر المنظر المزيان هذا، البحر، ال verdure et tout، القعدة في المزيانه هذه تفكرنا ب système في les hôtels، هكا كي ناخذوا chambre في اوتيل، حاجة تحفونه برشا و spéciale. donc ال chambre نتاعنا نلقاوها spacieuse بالكدا، نلقاو ال carrelage نتاعنا gris dans la masse، couleur grise، عندنا ال climatiseur وال chauffage central installé، وال staff نتاعنا décoré. ومن هوني فما dressing مزيانه. Voilà, donc ترفع عنا بالقدا بالقدا، عنا وين نعلقوا، عنا des étages وين نحطوا حتى même دبش، كيما تشوفوا قاعدين غاديكا حتى الحاجات زايدة علينا. وهكا نتعداو لل salle d'eau المزيانه هذه تبع suite parentale. Donc salle d'eau نتاعنا نلقاوها spacieuse بالقدا، فيها un vasque blanc، cabine donc double de douche، وعندنا fenêtre من غاديكا pour l'aération. ال sanitaire نتاعنا كله كيما تشوفوا encastré وحاجه جديده. Staff نتاعنا décoré par des spots، donc حاجة مزيانه برشا، لوكس بالحق. ونكملوا ال partie nuit نتاعنا ب chambre à coucher. Donc هما deux chambres à coucher identiques. هذا l'exemple نتاعها، donc spacieuse بالقدا بالقدا، équipée par dressing، وعندنا زاده climatiseur و chauffage central، عندنا baie vitrée، porte coulissante، ال vue نتاعها donc dégagée على هكا ال nature et tout، حاجة مزيانه برشا. نتاعنا اليوم donc personnellement ما حبيتهاش توفى ال visite. ال résidence نتاعنا ياسر spéciale، فيها système هكا كيما les hôtels، حاجة مزيانه برشا. Réception لوطا، عندنا زاده des locaux نجمو نستغلوهم، des locaux commerciaux، des spas، salle donc de sport، de jeux، donc حاجة مزيانه برشا. عندنا في ال résidence نتاعنا نلقاو des S+1، S+2، S+3. اليوم شفنا مع بعضنا S+3. ال superficie نتاعو 198 mètres carrés، فيها donc deux chambres à coucher، suite parentale avec salle d'eau، فيهم زاده terrasse communicante، salon مزيانه برشا كيما تشوفوا، décoration و standing، donc كل شيء importation، حاجة تحفونه برشا. Donc زاده حابين نقول لكم اللي فما مع هذا الكل place parking في sous-sol، donc حاجة واسعة بالقدا بالقدا. وهذا كل تلقاوه بسوم ياسر مزيان. كلمونا، تلقاونا ديما على les réseaux sociaux، فيسبوك، يوتيوب، انستغرام، Leaders Immobilier. وكما عودناكم ديما مع ال Leaders، انت تنجم تكون le propriétaire.